واش في اخبارك باللي هذا الجرو اللي في هذه الصورة هو اشهر جرو في العالم؟ ما كاين لا جرو امريكي، لا جرو اوروبي، لا جرو مربي، لا جرو مصوف. الجرو مغربي جالس ما به ما عليه، جاتو الهمزة، راه في اوروبا دابا، شاف القوريه مشى جلس قدامها، شرب الماء، بدا يتمسكن عليها، مشى بدا يتمرغد، عجبها الحال، عجبها الحال عند ديك الجرو، عملت الاجراءات كدا الوريقات ديالو وداتو، مشى دابا الجرو سهل عليه الله، راه في اوروبا. بقينا غا حنا ندورو هنايا باش تعرف باللي ربي الا كان مكتب لك شي حاجة راه غتجي حتى عندك، رزقك يجي حتى عندك بلا ما تسيب راسك في البحر، بلا ما تلقى حتى حاجة، بلا تا جالس الرزق ديالك يجي حتى عندك. الجرو كيعطينا رسالة في الحياة، بلا ما تضحي وتسيب راسك في البحر وتخلي الوالدين ديالك الكبده ديال المشويه، انت جالس ربي الا كان غادي يرزقك راه غادي يرزقك. الا كان واحد الحاجة فيها خير ليك راها فيها خير، واحد الحاجة ما كتبتش تعرف باللي راه ما فيهاش خير ليك، هذا هو اللي كاين. ايوا الجرو كتسمى راه مشى في اوروبا دابا، عايش الحياة تما في السخانه، غيجي تما بشي بيكالا ضد الجرانه، ما سيدي يحيى على الجرانه يا عاود.